صباح الخير يا أحلى عالم، يا أحلى متابعين، يسعد لي صباحكم كل أيامكم يا رب. صباح الخير صبايا، أصبحنا وأصبح الملك لله ولا إله إلا الله محمد رسول الله. هون بلشنا نجهز قهوتنا، قهوة الصباحية. خليلي قلبكم يا رب. شلون قهوتكم، سادة ولا وسط؟ أنا قهوتي سادة، وكمان بحبها مع حبة شوكولا. في أطيب من القهوة السادة؟ انتو معي انه مين بيقول انه القهوة السادة أطيب؟ بس حطينا لها سكر بتحسوا هيك صارت خلاص يعني مثل النسكافيه. مين بيأيدني بهذا الكلام؟ اللي بأيدني يعمل لي okay بالتعليقات. الحمد لله هون شربنا قهوتنا، بدنا نقوم نبلش نعمل فطورنا، فطور العطلة. طبعا فول نعمل، كله شغل ايدي بعملهم في البيت. هون بلشت، طبعا هون غسلت الفول مشان المواد الحافظة. هون حطيت مية نظيفة وانا بلشت اغلي له هيك غلوة غلوتين. هون طبعا بلا لمسات بنتي ما بصير. خليلي قلبكم يا صبايا. هون بلشت انقع الفلافل، طبعا مي فاترة كانت. هون نقعتها تقريبا شي نص ساعة بما انه غليت الفول وجهزت تبلة الفول. ايام نعمله بطحينة، ايام بحامض. بحس البطحينة كتير تقيل، هيك بيكون دسم يعني، بتحسي لكل نهار بتضلي مصدومة. هون حطيت لها عصير حامض وكمون مشان النفخة. هون بلشت نقلي الفلافل. هون غلى عندي بنفس الوقت الفول كذا غلوة. حطيت شوي من مية الفول وأحط الفولات فوقهم. شلون صبايا، انتو بتحبوا الفول بحامض ولا بطحينة؟ نحن يعني اثنين طيبين، بس بحس اللي بحامض أخف يعني، ما بتقبلي تاكلي أكتر منه، هذا تقيل. والحمد لله رب العالمين على كل حال، اثنينهم طيبين على الصحة والعافية. هون بلش حطيت سماق هيك عشان يعطيه حموضة طيبة. خليلي اياكم. هون جهز عندي صحن الفول والفلافل، طبعا شغل البيت. هون عملت صوص طحينة مشان الفلافل، هيك شي يتغمس تغميس او على اللفات. هون مستحيل طلعت الشموسة، قلت يلا بس نكسب الوقت. رحنا يلعبوا الأولاد شوي بالبيتيناج بالحديقة. هون امشي امشي ما نصل، ما شاء الله الطريق طويل وشمس وهوا، يعني صح طالعة الشمس بس والله برد. بس قلنا ايش نساوي يعني، كمان اذا الشتا رح نستناه ما رح نطلع من البيت. ايه طلعت ليك البنوتات شوي، حركوا دماتهم، حركوا عضلاتهم. هون نوصل لعند رفيقتي، رفيقتي عم تستناني صار ساعة بالحديقة، عم تستناني هي وولادها. هون قلت اكسب لكم هالتصوير هيك، ما بتعرفوا شي شمس وشي هوا وشي غيم وشي برد، بس ضل ما نزل علينا مطر. اي والله يا صبايا، خليلي اياكم يا رب. هون واخيرا واخيرا وصلنا على الحديقة واخيرا. هيك واخيرا وصلنا ان نشرب هيك فنجان قهوة على الشموسة، انا ورفيقتي وامها، الله يسعدها يا رب يخلي لي اياهم. شربنا هيك فنجان قهوة على السريع. والله بيركين ومبوظين يعني، صح طالعة الشمس بس والله مبوظين. هون رجعت ركض على البيت لأحضر لهم غدا هيك سريع. اي والله يا صبايا، انتو شو طبختوا اليوم لأولادكم؟ بدي اعمل لهم فركة البطاطا، هيك أكلة سريعة، هيك توم وكزبرة وحمصتهم، بعدين حطيت البطاطا وحطيت كاري وحطيت هيك مثل ماجي، بهارات الماجي. الحمد لله رب العالمين. عملنا جنبها لبن بخيار. الحمد لله. هو السلطة أفضل بس ما كان عندي، كان حتى اللبن ما وعدت أطلع أجيب لبن وأرجع على البيت، ولا تذكرت إيش ناقصني وإيش ما ناقصني للبيت. هون جبت شاي، هون شفت مانجو قلت أجربه، هون جبت بانجان ميبس قلت يوم بدي أعمل يالنجي. صبايا ليش هيك المرة لما بتروح على السوبر ماركت تكون ناقصة شغلة بتروح بتجيب كل شي بتشوفه قدامها؟ هيك بصير معكم. هي يعني ما جبت شي، هيك من قريبه يعني اللي شفته على السريع. اي والله يا بنات. هون رجعت اكمل اللبن بخيار، نتعشى لانه جعنا كتير. خليلي لكم صبايا. ايش تغديتوا اليوم؟ شو قضيتوا يوم هيك يوم العطلة؟ ان شاء الله هيك كان حلو عليكم. هون بلشنا الحمد لله حضرت سفرتنا البسيطة الحلوة. هون قلت أقوم أدلل حالي هيك بصحن فواكه. هلا أحكي لكم على المانجو، طلع كتير قاسي، مع إنه أنا نقيت قطرة وحدة. هو طعمته ما أشبه شي، بس ما بعرف يعني إنه هي بطعمته بالعادة هيك ولا إنه عادي. بيشبه الإنجاص العرموط، يعني حسيته عادي جدا. توقعت تكون طعمته أطيب من هيك بصراحة صبايا. هون بعد ما فرمته حسيته مو قاسي من حتى انفرم معي منيح بطريقة الصحيحة يعني. قلت يلا نجربيه عصير. هيك فرمت منه شوي بالصحن ونص التاني حطيته بالعصير. هلا بصراحة العصير حبيته أكتر، حطيت معه برتقان وحطيت معه نص ليمونة. هلا أنا بالأحرى بحب العصير أكتر أكتر من الفواكه، هي إنه هيك أبرك أقشر وآكل. ايه هون هي المانجو قلت لكم عليها قاسية، يعني حتى بالسكينة كتير عذبتني. ايه بالعصير حسيتها يعني أزبط، ممكن يمكن لازم تستوي أكتر أو شي. ايه والله يا صبايا خليلي اياكم. صبايا إذا عم تعجبكم الفيديوهات لا تنسوني هيك من دعوة حلوة، اللايك والاشتراك للصفحة والمشاركة يا حبيبات قلبي. ربي يسعدكم يا رب. وهيك جهز عندي صحن الفواكه، إنها هيك سهرة بسيطة وخفيفة. يسعد كل أيامكم يا رب. هيك عملت لكم تجميع للقطات نهاري. الحمد لله رب العالمين. إن شاء الله بشوفكم في فيديو جديد، روتين أحلى إن شاء الله تعالى. خليلي لكم صبايا لايكاتكم وتعليقاتكم الحلوة مثلكم. ربي يسعدكم يا رب. طبعا هيك أهلا وسهلا بالمشتركين الجداد. خليلي قلبكم. آخر مشتركين دخلوا على قناتي هن من مصر، بحيي كل أهل مصر، بحيي لكل المتابعين بقناتي من أهلنا بسوريا وبتركيا ومصر وللجميع بدون استثناء صبايا. طبعا قناتي هيك بتكبر بمحبتكم ولايكاتكم ومشاركتكم. هلا باي.